يا نهار ابيض يا نهار ابيض، الله عليك يا ابني. النهارده بقى معانا بفضل الله يا جماعه، طبعا عشان يوم الجمعه بيبقى يوم كده ربنا يكرم المسلمين كله فيه يا رب يا رب، وينصر اخواتنا في فلسطين يا رب، بركه يا رب عليهم، امين يا رب. معايا هنا البتر فلاي بقى، انا بحضر له الصوص اللايت بتاعه. تمام تمام. طبعا خد معلقه زبده مع شويه زيت عشان الزبده ما تحرقش، وخد معلقه بشاميل مع دقيق، دي تركيه مهمه قوي. تمام تمام. شويه فلفل اسمر، سنه بابريكا، شطه حسب الرغبه، سن الجنزبيل، كمون على كزبره، شويه كركم بقى متبل، شويه بهارات، انزل بايه؟ شوف البتر فلاي يا عبده، شويه زعتر، شويه روزماري، وهنزل بقى معايا ايه؟ ببودر، بصل، بودر، ثوم، ياخدني في حته كويسه بقى، ونتابع بالشكل النهائي. تمام. شويه جبنه بقى موتزاريلا كده يظبطوا لي القوام، بدل ما ارش يبقى كله واخد الجبنه بتاعتي. اتفرج بس كده على الشكل النهائي ده، هيعجبك قوي بفضل الله. تخيل كده لما مفيش حد ممكن يقل الوظفه في السوق. الوظفه دي بقى هتعمل فيها ايه؟ مقليه. وظفه مقليه؟ أو يعني. انا هعملها والله، انا ما بقلهاش لان بتدمر الزيت حرفيا، بس الراجل ده قال لي انا بحب اللي بيحب زيته، تحس ان عنده وفاء كده. تمام. فانا قلت له والله هعملهم لك، حاضر من عينيا. تسلم ايدك. الله يسلمك. ده بقى طاجن وايت صوص، مش قادر اقول لك على الروعه. يا نهار ابيض. ده طلب اكتر من مره بفضل الله. واو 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 واو. لسه فارس. اللهم صل على النبي. ده شدوا على طول عشان الرقص. شايفين بقى البتر فلاي؟ يا نهار ابيض يا نهار ابيض. معلقة معلقة بسرعة. معلقة بسرعة. برنس. الرز الصياديه. يا نهار ابيض يا نهار ابيض، الله عليك يا ابني. تسلم ايدك يا شيف احمد. سمير يا غاليه، جوعت المتابعين كلها اللي بتتفرج عليك. الحمد لله رب العالمين. كل ما تجوع يا جماعه كل ما تجوعنا. نزود كده الاعلاميه المحترمه. هي ريحه باينه بصراحه. معلش الريحه باينه والله. المعلقه ب 20 جنيه بس والله، مش بنزود والله. بقى 1000 ونص. شايفين ما شاء الله، يعني حاجه جميله جدا. تسلم ايدك. ايه ايه ايه. لان طبعا الرز هيبقى سخن قوي قوي، فهو باين من عنوانه يعني. وده طاجن ايه؟ اه كاليماري اهو. يلا ماشي ماشي.
وعنده اكتر من 100 وصفة وصفات كلها سي فود زي ما انتم شايفين، كل انواع الاسماك والمأكولات البحرية هنا في مطبخ الشيف احمد شعرة بسوق الانصاري بالسويس. فارس يا فارس بالله عليك الدنيا يا خلودة، كله مفضل ربنا، كله مفضل ربنا، مش أي حاجة اسمها. الله أكبر، اللهم صل وسلم وبارك. ما شاء الله. شعرنا مسكورة عن شعر، كل سنة وانت طيب.